سلسلة شواطئ بلادنا غادي تاخذنا للبحر ديال انزا، واحد من بين اجمل الشواطئ اللي كاينه في مدينة اكادير. في السنوات الاخيرة البحر ديال انزا استطاع انه يجذب السياح المغاربة اللي كيجيو لاكادير من مختلف مدن المملكة، وكذلك المغاربة ديال العالم اللي كيفضلوا انهم يدوزوا العطلة ديالهم في انزا الجميلة. وكذلك ولات انزا القبلة المفضلة عند الاجانب لممارسة رياضة ركوب الامواج. والبحر ديال انزا كيتواجد على بعد 8 كيلومتر شمال مدينة اكادير. وباش انكم تجيو للبحر ديال انزا كاينين ثلاثة ديال وسائل النقل. الوسيلة الاولى طاكسي صغيرة من اكادير حتى انزا، اما الوسيلة الثانية فهي طاكسي كبيرة. والا ما كنتوش باغيين الزحام ديال الطوبيس راه كاينين الطاكسيات كيدوا البحر ديال انزا، والثمن باش كيديو 5 دراهم. في هاد البلاصة فين غتركبوا الطاكسي، هاد البلاصة سميتها l'abattoir، المحطة ديال الطاكسيات، والثمن باش كدي الطاكسي من اكادير حتى انزا 5 دراهم. والا ما بغيتوش تركبوا الطاكسي وباغيين تركبوا الطوبيس، انا غنوريكم البلاصة فين غادي تشدوا الطوبيس اللي كيدي البحر ديال انزا. ديما الخوتي اللي تلفتوا وباغيين تمشيو للبحوره من انزا حتى راي التامر، عقلوا على السينما سلام، هذه هي السينما سلام. كتقطعوا ال chantier لهاد الجهة هادي، هنا فين كاينين الطاكسيات اللي كيدوا من انزا حتى امسوان. هاد البلاصة هادي ساحة السلام. عرفت الخوت هاد البلاصة هادي ديما كنصورها كيف بحال كنعاود داكشي يوميا، ولكن راه باش تعقلوا على البلاصة بالضبط فين غتركبوا الطاكسي ولا الطوبيس، لحقاش شحال من واحد اول مرة غادي يجي لاكادير ما غاديش يعرف شنو تنقول ليه، وما غاديش يعرف البلاصة اللي غادي نوريه. داكشي علاش ديما تعقلوا على السينما سلام، هذه هي الحاجة اللي غتعقلوا عليها صافي، السينما سلام. وهنا فين غادي تشدوا الطوبيسات اللي كيمشيو من انزا حتى راي التامر. والنمره باش انكم تمشيو للبحر ديال انزا، النمرة 8 و31 و32 و33، هادو هما الطوبيسات اللي كيديو لانزا، والثمن باش كيديو 4 دراهم. وصلت لانزا، ولا كنتو راكبين الطوبيس 32 ولا 33 فهاد البلاصة فين غادي يحطكم. قبل ما غادي ننزل للبحر اول حاجة غادي نديرها هو غادي نتعرفوا على ثمن الكراء شحال وصلنا في انزا، وغادي نضربوا دويره في انزا ونشوفوا الحوانت والسوق واي حاجة كاينه في انزا غنتعرفوا عليها ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. انا الخوت راه كندور هنا في الاحياء ديال انزا، تلاقيت مع واحد الدري هنا سولته على شحال واصل ثمن الكراء هنا في انزا. كيبدا قلت لي كيبدا من 300 درهم، كيبدا هنا من 300 درهم. راه خوت راه قراب للبحر. ونعطيكم واحد المعلومة، البحر ديال انزا شحال هادي كان من بين اسوء الشواطئ اللي كاينين في مدينة اكادير، ولكن في هاد 10 السنوات الاخيرة ولا من بين اجمل الشواطئ اللي كاين في مدينة اكادير. وكاينه ولا ما كايناش؟ السلام عليكم. كيجيو ليه الناس، راه ماشي راه كيجيو ليه الناس من ميريكان. تلاقيت مع امريكانيين المانيين فاش كنت نجي للبحر ديال انزا. انا ان شاء الله نوريكم جميع المعلومات اللي تحتاجوها الا بغيت تجيو للبحر ديال انزا. الخوت داك السيد اللي كنت نهضر معاه سمسار هنا في انزا، سولتو على الاثمنه ديال الكراء وانتم راه سمعتوا داك الشيء بودنيكم. بالنسبة للاثمنه الخوت راه كيبداو من 300 درهم للفوق على حساب appartement كيفاش دايرة. appartement كتكون فيها جوج بيوت وكوزينه و douche و toilette، 300 درهم باش كتبدا. ولكن حنا في الفترة ديال شهر 7 انتم راه سمعتوا كاملكم بودنيكم باش ما تقول راه غير طالقه عليكم ولا لا. وانا الخوت راه شنو كندير، راه ما كنسولش واحد ولا جوج ولا ثلاثة، راه اللي تلاقيت معاه انا هز الساروت كنسول تنقول ليه ارخص appartement شحال واصله هنا في انزا. وانتم سمعتوا بودنيكم الكراء كيبدا هنا ب 300 درهم للفوق. مازال ما غادي نهود للبحر، باقي كاين هنا في انزا. غادي نوريكم جميع الحوايج اللي كاينين في هنا، الحوانت، السناكات، السوق، واحد البلاصة اللي زوينة والبحر ديالها زوين غادي يعجبكم. انا الا بغيتو تضربوا الشوايه، احسن شوايه كاينه في انزا. شحال الثمن ديال الشوايه؟ 220. راه مزيان، شي بلاصة خير 20 درهم. على حوض الخوت ديال اليوم، اللهم بارك. حنا راه كاينين في ال marché، ال marché ديال انزا راه كلشي كاين هنا الخوت، حوانت، سناكات، وقريب هذا البحر. هاد الدار هادي اللي فيها trois étages فيها appartement كيتكراو، انا غادي نخلي لكم النمرة ديالهم وتواصلوا معاهم. وتحتها كاينه قهوة، وهنا الخوت حتى البحر راه كاينه قهاوي، حوانت، وكاين عاوتاني هاد الكافي كيطلعوا على البحر. هادو هما الخوت القائمة ديال هاد القهاوي اللي كاينين حدا البحر، باش تكون عندكم واحد الفكرة واحد الدراية على الاثمنه واش غاليين ولا في المتناول. نتوما تقولوا داكشي في ال commentaire. وهنا الا كنتي باغي تغدى عندهم هنا الطاكوس، tacos dinde 27 درهم avec ال frites، بال frites ديالو. tacos mixte 33. هنا كاينه بيتزا الصغار والكبار، الصغيرة ديال مارغريتا دايرة 25 والكبيرة 40 درهم. انا ناخذ بلا ما نطول عليكم، هادو هما الاثمنه. شوفوا داكشي راه شي، حنا راه في البحر، نهضروا قراب للبحر. هنا حدا البحر دايرين واحد السيرك هنا ديال الدراري الصغار ولا الكبار، لقيتهم تيقادو فيه، ما عرفتو واش خدامين ولا لا. المهم هاد الساحة ديال اللي حدا القهاوي دايرين فيها سيرك ديال كلشي، الصغار الكبار. هنا تيكون زايب الليلة الخوت. وحنا دابا غادي ننزلو للبحر، هاي واحدة العاب ترفيهية. فينا مول la glace؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ كاين ديال درهم؟ لا ما بقاش داير. سالا انا نضربو la glace، الساعة مشى ما كاين والو. كلشي شي parasol. لا الله يحفظك، غنضرب واحد الدويره ونمشي في حالي. بصحة وراحة. تقدر ندير بانيك واحد. ودي صافي بلاش، راه عطينا شي واحد ديال درهم تما. تهلا فينا صاحبي، ياك بنينا صاحبي. اش نقول لك؟ ما كندير فيا. مرحبا بكم في انزا خوت. اللي بغى شي parasol شي حاجة يدوز عندي، اللي بغى parasol ولا شي حاجة في انزا اسمك الله. يوسف شدي، يوسف شدي راه السيد راه عرض عليا خدا la glace ياك. ياك خليها parasol فابور. الا خاصك شي حاجة خوت تعاونوا مع السيد، راه تيكون هنا ديما في انزا. والسميه ديالو يوسف شدي. والبحر ديال انزا راه من بين اجمل الشواطئ اللي كاين في مدينة اكادير، والبحر الخضر عامر كما نوريكم دابا. بحر راه متلاني، والبحر ديال السوف، والبحر ديال العمان، شي حاجة اللي زوينة. وهذا هو البحر ديال انزا، واحد من بين اجمل الشواطئ اللي كاين في مدينة ديال اكادير. كما كتشوفوا البحر اليوم عامر، واليوم راه خضرة الاثنين، وراه كاين البرد، راه كاع المناطق المغربية فيهم الصاد الا اكادير اليوم فيها البرد. والجو ديال شهر 7 وشهر 8 هكذا تكون الضبابه هنا في اكادير. والناس هنا راه كيستمتعوا بالوقت ديالهم، جايبين معاهم الدراري الصغار، البحر اللي عائلي. غادي ننزل دابا لقدام وغنوريكم الناس كتعوم هنا كتستمتع بالوقت. الخوت هنا الناس راه كيعوموا واخدين الراحة ديالهم، الدراري الصغار كيعوموا هنا. واحد البحر الخوت راه واحد البحر اللي زوين، باقي كنعقل البحر ديال انزا كان من الاسوأ الشواطئ اللي تقدر تعوم فيهم، اما دابا ولا من بين اجمل الشواطئ اللي تجي ليهم وتعوم وتسورفي. بلاصة ديال ال surf، بلاصة ديال العومان، بلاصة ديال الترولاكسا فيها، واي حاجة الخوت بغيتوها راه موجودة في البحر ديال انزا. غنسول هاد الدري هذا الا قال لي راه الماء سخون ما غاديش نعوم، الا قال لي راه سخون ما غاديش نعوم. صاحبي الماء سخون، سخون ولا بارد؟ بارد ياك. ويلي اش بان لك في اكادير ياك؟ ايوا كلشي عنده الصوت ديال اكادير ياك. والله الا قال لي الماء بارد ما غاديش، اصلا انا ما كنتش غادي نعوم سواء كان ما بارد ولا سخون. الدراري هنا الصغار كيسورفيو، البلاصة اللي كيجيو لها بزاف ديال الناس هنا في اكادير كيسورفيو فيها. هادو باقي راه كيتعلموا، هادو ماشي professionnels. اخر مرة انا فاش كنت في انزا تلاقيت مع شي كوار كانوا كيسورفيو، ولا عقلتو على اخر vlog درتو في انزا، الكورنيش ديال انزا. هذه هي الحاجة اللي معروفة بها واللي مشهورة بها انزا، كتبوا فيها انزا ومدورين هاد التلافين. انا دابا كاين هنا في الكورنيش، الكورنيش ديال انزا واحد من بين اجمل ما بين اجمل الكورنيشات اللي كاين هنا في اكادير. شي حاجة اللي زوينة الخوت. الله الخوت الا شنقول لكم اقسم بالله الا عيب وعار. هاد جوج خزانات كاينه هادي وكاينه وحده لهيه، كانوا دايرين فيهم صدقه جارية للمرحوم الاستاذ عبد الله الصانع الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين والمسلمات. كاين هنا دايروا الروايات بالفرنسي وب l'anglais وحتى واقيلا بالعربية. دابا شوفوا كي ولات، ما عرفت دابا الناس الدراري كيجيو كيسرقوا هاد les romans هادو، الله يهديهم. كنتمنى من الناس الا جات الانزا شي واحد عنده roman بالعربية ولا بالشلحه ولا بالالمانيه يعمرهم وتقد. كنتمنى شي واحد يدير هاد البديره هادي. احسن حاجة عجبتنا انا هنا هما التيرانات ديال ال basket، دايرين الدراري فين يلعبوا ال basket، خصوصا الرياضة ديال ال basket قليل اللي كيمارسها، ولكن في هاد السنوات الاخيرة كنلاحظوا باللي الشباب وحتى الدراري الصغار كيلعبوا ال basket، لانه توفرت لهم الملاعب خاصة برياضات ديال ال basket. واخا انا راه عيان فيهم يامات ديال ال lycée وال collège فاش كنا كنلعبوا ال sport، ال basket ما كنتش كنحملو. الرياضة اللي ما كانتش عندي معاه هو ال basket، ولكن دابا كنشوفوا الدراري الصغار هنا كيلعبوا. تبارك الله الدنيا هنا نقية، الناس اللي مكلفين وصارين على النظافة ديال الكورنيش ديال انزا راه تبارك الله عليهم كينقيو، وتحياتي ليهم من هذا المنبر هذا. ودايرين هنا ممنوع الجلوس، نتوما عارفين الا كيجلسوا الناس هنا في ال gazon، ال gazon كيموت، ما كتبقاش ديك الخضوريه. راه اش غادي نقول لكم، من بين الشواطئ ديال اكادير الشاطئ ديال انزا هو اللي كتشوف فيه هاد الخضوريه هادي الكورنيش. تقريبا انا راه مشيت كاع للبحوره ديال اكادير، الحاجة اللي بانت لي هنا زوينة ومختلفة على البحوره الاخرين هما هاد المساحات الخضراء، gazon دايرين تما الشجر، واحد الكورنيش اللي الصراحة اللي زوين. كاين هنا جوج تيرانات ديال الكره ديال ال synthétique، هنا كيلعبوا فيه الدراري. حنا باقا غادي نمشيو النيشان. الا كنتي كتمشى راه دايرين الناس فين يريحوا، دايرين هادو كراسة بالحجر على طول الكورنيش من ال départ حتى ال finale ديالو، وكيعطيني كراسة على هذا الشكل. وهنا عاوتاني كاع زوين مع كتريح، كيبان لك هنا ال gazon كلشي خضر والشجر، كي بحال دابا انا دايرين الطريق باش انكم تمشيو للبحر الا بغيتو. من هنايا غادي ندوز باش انني نمشي للبحر، وهذا هو البحر ديال انزا الخوت، راه déjà انا صورتو هاد البلاصة. الناس اللي بغا يصيدوا هنا فيها الجروفه، وهي البلاصة ديال الزبل حاشاكم، البلاصة اللي زوينة، كورنيش زوين الصراحة، كيستحق انكم تجيو ليه وتجيو معكم الدراري الصغار. راه الدراري الصغار راه كاينين فين يلعبوا، كاينه دايرين لهم الالعاب ديالهم خاصة، وكاينين هنا شي وليدات راه كيلعبوا، غنمشي نلعب معاهم حتى انا. الحاجة اللي عجبتني انا بزاف في انزا انها تطورات، ولات واحد البلاصة اللي زوينة، الناس كيجيو لها كيجيو فيها، كاين اللي كيدوز هنا جوج سيمانات، كاين اللي كيدير ال programme انه يضرب الانزا من بعد يمشي لتغازوت، صافي كتعجبو انزا وكيبقى فيها. الكرا هنا مقارنة بتغازوت وإمواد الكرا هنا رخيص. هنا راه كما شاركت معكم في الاول ديال الفيديو الكراء كيبدا من 300 درهم للفوق، وكاينين تما وصلات وكاينين تما سناكات رخاص وكاينين اي حاجة بغيتوها الخوت راه كاينه في انزا. والحاجة اللي عجبتني انا بزاف في انزا هو هذا الكورنيش هذا اللي زوين. في وسط الكورنيش دايرين العاب ديال الدراري الصغار يلعبوا هنا ودوزوا وقيته زوينة. والا كان عندكم الدراري الصغار جيبوهم من هاد البلاصة هادي راه غادي يعجبهم الحال وغادي ينشطوا. يا هاد الشيء الخوت اللي كاين في هاد الفيديو هذا، كنتمنى هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انني ما نسيت حتى شي حاجة ما بارطاجيتهاش معكم. وديما كما تنقول ديما الا جاب الله نسيت شي حاجة غفلت عليها فكروني في الكومونتيرات. البحر ديال انزا بحر اللي زوين، وحتى البلاصة ديال انزا بلاصة زوينة، الكورنيش زوين، واي حاجة بغيتوها في انزا راه موجودة. وانزا راه قريبه لاكادير الخوت، راه كاينه واحد 7 ديال الكيلومترات. وصلنا خوتنا ديال هذا الفيديو هذا، كنتمنى هذا الفيديو اللي درت في انزا يعجبكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.